يا ست انت اسمك ايه؟ معرفش قصدي ايه؟ عايزه ايه؟ قلبي ده مشغول بيه ايه؟ رايحه فين؟ جيت منين؟ عقلي ده واخده مين؟ معرفش انت مين بالظبط؟ انا العليل وانت الطبيب، وازاي اطيب من غير دواء؟ ايه كان شعورك اول ما ظهرت على المسرح؟ ولا حاجه. ما كنتيش خايفه؟ ابدا. ولما الناس سقفوا لك؟ اوه، انا طول عمري الناس تسقف. يا هانم انا سعيد، انا صحيت على تغريد البلابل. حاسب لحسن انا بصدق. انا هنا ابن الحلال، لا عايز جاه ولا كتر مال، بحلم بعيش املاه انا سعد وهنا. انا هنا ابن الحلال. هو مش حضرتك برضو؟ ايوه انا. دي فرصة سعيدة خالص. انا صحيح غلطت في حقك وتورطت في محاربتك وجنيت عليك. ان كنت واخد على خاطرك قولي اصلحك، وان كنت مش عارف عذرك قلبي مسامحك. عارفه ليه سموها دوامه؟ ليه؟ عشان بتخطف اللي قرب منها، زي الحب تمام، لما يلف العقل ويخطف القلب. ياه، وانا اللي كنت فاكراكي ما تعرفيش حاجه عن الحب. صدقيني عمري ما عرفته الا من كام يوم. الحب الخاطف علامة لعلامة، اخدك ويلفك مريامة. لا مش كلام رجالة، كلام ستات، بس يعني ستات جدعان قوي. عاشقة ومسكينة والنبي ما اقدرش